ايه ايه ما تعطل هم، عندي الشغلة خلص، بقول لك عندي. ايه بحكيك بعدين. هاي فادي، فادي لك شو بك؟ ريمون ما تواخذنا حبيبي، كيفك فادي؟ ما تواخذنا، كيف صحتك؟ ماشي الحال، ماشي الحال. شو بك زعلان؟ اخي شو بدي وجع لك راسك؟ شو لك؟ ايه وجع لي راسي. قل شو هذا البلد ما بقى نعيش فيه خلص خيي، ما بقى فينا، ما بقى فينا ريمون، ما بقى فينا. ايه لا شو ما بقى فينا؟ ايه لا يا خيي ما بقى فينا يا خيي، فهمت انه ما فينا ولا شيء. بسيطة، انا مثل خيك صغير، انا مربيك. ولا شيء، انا مربيك ولا شيء. فادي اولى. شو هذا بدي اقوله؟ اولى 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 قول قول قول. ما في، شو بدي اقول؟ اولى، انا عم لك اولى، انا بدي ريحك. اولى اولى فادي، اولى يا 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 فادي اولى. ما فيني اقولها لك فادي، انا بدي ريحك، بيقول لي ما فيني اقولها، فيك تقولها. مستحي من خشي، ما فيني اقولها. هلا انت بتستحي؟ قولها عم بقول لك فادي، بزعل منك. ما فيني اقولها يا رب. لك قولها، انا بدي مصاري. ليه؟ ريمون ما في، خد لك بقى ريمون، ما فيني فادي، ما فيني. قول انا بدي مصاري. ما فيني، انا بدي ريحك يا فادي. ما فيني ريمون، ما فيني، انا بدي ريحك، ما فيني اقولها. قولها ريمون، ما فيني عم بقول لك فادي، قولها. ريمون شو تريحني؟ عم بقول لك ما فيني اقولها يا اخي. انا بدي ريحك. لك بدي مصاري. ارتحت؟ ارتحت والله. شو والله منيحة. قولها بعد مرة ثانية. بدي مصاري. ارتحت؟ قولها على صوت عالي. بدي مصاري ريمون، بدي مصاري. وانا كمان فادي بدي مصاري. إذا عندك حدا يعطيك مصاري رقمي معك. ايه نقلين. شو بدي احكي الوقت؟ Ha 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 ha!